احنا الى الان مو عارفينها، الى الان هسه على مستوى علية القوم، يعني على مستوى الكابينة الحكومية، على مستوى البرلمانيين وقبة البرلمان، على مستوى وزراء، هذول هسه انا ما عندي كلام ويا الطرف الاخر، لكن ممن يلطمون على الحسين ويلبسون اسود على الحسين ترى الحسين ما يريد منك تلبس اسود وتبكي. يعني انا لما اسولف ويا سياسي الحسين مو بحالك، يعني لا بحال سوادك ولا بحال صلاتك ولا بحال، لا بالعكس، انت روح صير سيخي، صير بوذي، صير هندوسي، صير ماسوني، شو تريد تصير؟ صير شيوعي، صير مسيحي، صير يهودي، اي شيء صير، بس انت قدم للشعب ما يستحق. يعني الكابينة الحكومية ما يصير انت تكرم بمضيف غيرك، هاي واحدة عندنا من النقاط الساخنة. العام الجماعة وهب الأمير بما لا يملك، مو ملكك أنت، مو مضيف أبوك أنت من تفتح الحدود وتخلي الزوار على عيوننا وعلى رؤوسنا. بس لو أنتوا تكذبون والبلد بفلوس وأنتوا بايقيها، لو إذا أنتوا صادقين وتقشف هذول الزائرين اللي يجون، الحسين صلوات الله وسلامه عليه هم يقول لك أنت عين بلدك، عين هاي الناس التعبانة. عندنا حشد وعندنا اقتصاد منهار، عندنا عجز بالميزانية، عندنا تقشف مثل ما تقولون، ولو هذا التقشف بس عليكم يضر، على الشعب يعني مو عليهم هم. المهم عندنا تقشف. انت ما يصير مثل العام الماضي تفتح الحدود على مصراعيها وتسويها مثل باب الشيخ، وجبة طابة ووجبة طالعة. هسه سمة الدخول للعراق ايش قد؟ 50,000 دينار. انا ما اقول لك انت اخذ 50,000 دينار، اكراما للحسين اخذ بالنص، مو قحط على الزاير 25,000. أخي أكو دول لا حامضة ولا حلوة، لا بها زيارة ولا سياحة ولا ثواب ولا دين ولا عبادة، سمة الدخول مالتها ب800 وب900 وب1000 دولار، وأكو ب2000 دولار، وأكو ب5000 دولار سمة الدخول للبلد. مو رقم صعب على الزاير 25,000 دينار عراقي. يعني إذا يطبوا لك 5 ملايين زاير هن هم 125 مليون، مو 125 مليار يصيرن، عفوا 1.5 مليار تقريبا يصيرن. إذن 1.5 مليار هم يفيدن تشتري به المؤونة للحشد الشعبي، تشتري به سلاح للبلد، تقوم مشاريع معطلة، تطمطم الفساد اللي راح. عندنا هواي ترى فساد ومخلفات متروكة. إذا أنت فعلا تنادي بالإصلاح والحكي مع الأخ رئيس الوزراء، هو شخصيا أنا أتكلم، ما يصير أنت تكرم بمال غيرك. هذا الحدود حدود الشعب، والمال مال الشعب، والحكومة حكومة الشعب. ومثل ما أنت صانع قرار، احنا هم صنع قرار. احنا بحاجة للدينار والدرهم الآن، وقتنا صعب.